البطيخة والمسمار دول حاجتين منفصلين عن بعض ومفيش ما بينهم أي علاقة. الكرسي والعجلة برضو حاجتين منفصلين عن بعض ومفيش ما بينهم أي علاقة. لكن المتر والثانية ما طلعوش حاجتين منفصلين، دول طلعوا شيء واحد، نسيج مصنوع من المطاط سهل تنطه وتتنيه وتفرده وتغير فيه زي ما انت عايز. ألبرت أينشتاين قال كده والنظرية النسبية قالت كده. السلام عليكم. عرفنا في الفيديو الأول إن ألبرت أينشتاين لقى إن ثبات سرعة الضوء في كل الأماكن بيغير من قيم الزمان والمكان، بمعنى إنك لو كنت بتتحرك بسرعة كبيرة لكنها أقل من سرعة الضوء فالزمان هيمر عليك ببطء شديد. لو اتحركت بنفس قيمة سرعة الضوء الزمان هيتوقف عندك بالكامل. لو اتحركت بسرعة أكبر من سرعة الضوء هترجع للماضي. اينشتاين ما كانش عارف ليه الكلام ده بيحصل ولا مقدار التباطؤ قد ايه ولا هل فعلا هنقدر اننا نرجع في الماضي ولا لا، لذلك قرر انه يستعين بصديق. اول واحد قرر يستعين بيه اينشتاين كان مدرس الفيزياء بتاعه العالم هيرمان مينكوسكي. قال له لو سمحت يا مستر انا مش فاهم ايه اللي حصل وجاي لك عشان تفهمني. مينكوسكي قال له بس كده؟ ده انت حبيب قلبي يا ألبرت، ده انت تؤمر، بس عشان تفهم ايه اللي حصل تعال الاول نجيب مثال القطر بتاع شرفشتاين بتاع الحلقه الاولى ونقارن عليه نسبيه الحركه من منظور نيوتن وبين الحاجات الغريبه العجيبه اللي طلعت لنا. تخيل ان واقف على الارض وانت راكب قطر بيتحرك بنص سرعه الضوء وانت ماشي نورت الكشافات بتاعته. لو افترضنا وانا واقف على الارض وثابت قست سرعه الضوء اللي طالع من كشافات القطر لقيتها 1 متر على الثانيه، او بمعنى تاني بعد ثانيه واحده كان الضوء ده بعيد عني بمتر. المفروض انك لما تيجي تقيس سرعه الضوء يطلع معاك نص متر على الثانيه، او الضوء نفسه يبقى بعيد عنك في خلال ثانيه بنص متر، لانك انت كمان كنت بتتحرك بنص متر على الثانيه، وبالتالي في الوقت اللي الضوء قطع فيه متر في خلال ثانيه كنت انت قطعت نص متر. بمعنى تاني ان الضوء بقى بعيد عنك نص متر بس مش متر زي ما هو بعيد عني، وهي دي نسبية نيوتن الطبيعية اللي احنا متعودين عليها. لكن التجارب اثبتت ان الكلام ده مش صحيح وان سرعة الضوء ثابته في جميع المنصات، بمعنى ان لو انا شفت ان سرعه الضوء متر على الثانيه انت كمان لازم تشوف ان سرعه الضوء متر على الثانيه، يعني بعد ثانيه واحده الضوء هيبقى بعيد عني بمتر وهيبقى بعيد عنك انت كمان بمتر. وعشان تفهم الكلام ده يا ألبرت تعالى ناخده ونرسمه رسم بياني واكيد هيوصلنا للحل. الكلام الجاي اللي انا هقوله ده مش سهل ومش صعب، لكن لو قدرت توصل وتكمل معايا لاخر الحلقه انا هسقف لك سقفه كبيره وانت كمان اوعدك انك هتستمتع. دي احداثيات السرعه، محور الزمن ومحور المسافه. الزمن هيتقاس بالثانيه والمسافه هتتقاس بالمتر. وانا براقب اخينا اللي كان في القطر، صحيح انا كنت ثابت في المكان لكني كنت بتحرك في الزمن او الزمن هو اللي بيمر عليا، وبالتالي عند ثانيه واحده المسافه اللي كنت بقطعها بتساوي صفر، عند ثانيتين هتساوي صفر، عند 3 هتساوي صفر. انما انت بقى كنت بتتحرك بنص سرعه الضوء، يعني عند ثانية واحدة كنت بتقطع نص متر، عند ثانيتين كنت بتقطع متر، عند 3 كنت بتقطع متر ونص، وبالتالي ده هيكون شكل محور سرعتك. أنا شفت الضوء اللي خارج من كشافات القطر بيتحرك بسرعة متر في الثانية، يعني عند ثانية كان بيقطع متر، عند ثانيتين كان بيقطع مترين، عند 3 كان بيقطع 3، وبالتالي ده هيكون شكل محور سرعة الضوء. أنا عايز أعرف سرعة الضوء بالنسبة لي قيمتها كام وبالنسبة لك قيمتها كام، فكل اللي هعمله هاخد أي نقطة من على محور سرعة الضوء واشوف أنا هشوفها إزاي وإنت هتشوفها إزاي. لو أخدنا النقطة دي مثلا عشان أعرف منها السرعة، فأنا عشان أعرف المسافة بمشي موازي لمحور الزمن، وعشان أعرف الزمن بمشي موازي لمحور المسافة، وبالتالي بالنسبة لي أنا الموضوع سهل. هلاقي إن عشان أعرف الزمن عند النقطة دي همشي موازي لمحور المسافة، هيطلع إن الزمن قيمته 1 ثانية، وعشان أعرف المسافة همشي موازي لمحور الزمن وهلاقي إن المسافة عند النقطة دي 1 متر. يعني سرعة الضوء بالنسبة لي متر على الثانية.
انت بقى صحيح بتتحرك لكنك مش مدرك انك بتتحرك، وبالتالي انت معتقد انك ثابت لكنك بتتحرك في الزمان، او الزمن هو اللي بيمر عليك بدون ما تقطع اي مسافة. وبالتالي المحور بتاعك بالنسبة لي أنا هو محور سرعة، لكنه بالنسبة لك أنت هو محور زمن طبيعي جدا. وعشان تعرف المسافة اللي بيقطعها أي جسم بيتحرك هتمشي موازي لمحور الزمن بتاعك أنت، مش لمحور الزمن بتاعي أنا. يعني أنت شايف إن المسافة اللي أنت قطعتها عند ثانية كانت بتساوي 0، عند ثانيتين كانت بتساوي 0، عند 3 بتساوي 0. ولو جيت تشوف سرعة الضوء بالنسبة لك هتمشي في الحالة دي موازي لمحاورك انت، وبالتالي هتلاقي ان عند النقطة دي كان الزمن لسه 1 ثانية زي عندي بالظبط، لكن المسافة هتختلف لانك هتمشي موازي لمحور الزمن بتاعك انت، وهتلاقي ان المسافة في الحالة دي نص متر فقط. يعني سرعة الضوء هتساوي بالنسبة لك نص متر في الثانية. لحد كده عظيم ومنطقي، وهي دي نسبية نيوتن اللي احنا كلنا عارفينها. لكن للأسف مش ده اللي بيحصل في الواقع. واللي بيحصل ان انا وانت شايفين ان سرعة الضوء متر على الثانية، يبقى انت لازم تشوف ان النص متر ده اتقطع في زمن مقداره نص ثانية مش في ثانية. والكلام ده عشان يحصل على الورق هنرسم خط من النقطة دي يقطع محوري في زمن قدره نص ثانية مش في ثانية، عشان يطلع ان سرعة الضوء في النهاية نص متر على نص ثانية. يبقى سرعة الضوء بالنسبة لك 1 متر على الثانية زي ما انا بشوفه بالظبط. بس عشان اطبق القصة دي اصبح عندي مشكلة جديدة. انا كنت بعرف المسافة عن طريق اني بمشي موازي لمحور الزمن، لكن دلوقتي انا بقى عندي زمن جديد ملوش محور مسافة موازي ليه، ويبقى الحل ان اعمل له محور مسافة جديد موازي ليه. الكلام ده بقى معناه للأسف مش لطيف. يعني انت وانت بتتحرك بقى ليك احداثيات مختلفة عن الاحداثيات بتاعتي، لك زمن ومسافة مختلفين عن الزمن والمسافة بتوعي. ولو جيت تقيس الزمن او المسافة عندك هتضطر تقيسهم على محاورك انت مش على محاور انا. تعال بقى نقارن فرق الزمن والمسافة ما بين محاورك ومحاوري. لو جيت ابص على النص ثانية عندي هلاقي ان طولها هيساوي الحتة دي، لكن عندك هلاقي ان طولها هيساوي الحتة دي كلها. النص ثانية بتاعتك اطول من النص ثانية بتاعتي، تقريبا بتعادل ثانية الا ربع من عندي. متلخبطين شوية انا عارف. تعالوا نكرر اللعبة دي، بس بدل النص ثانية نكررها على الثانية، هتلاقوا ان الموضوع بقى اسهل. دي الثانية عندي، عشان اعرف الثانية عندك قد ايه همشي موازي لمحور المسافة بتاعك، هلاقي ان دي كلها هتبقى الثانية عندك. لو عايز اعرف بقى الثانية عندك طولها قد ايه من عندي، هرجع امشي موازي لمحور المسافة بتاعي، وفي الحالة دي هلاقيها انها تقريبا بتساوي ثانية وربع. يعني الثانية عندك بقت طويلة لدرجة انها بتساوي ثانية وربع من عندي. طب والمسافة برضو هتلاقيها بنفس المنطق. ده المتر عندي، وعشان اعرف المتر عندك همشي موازي لمحور الزمان بتاعك، وهلاقي ان المتر عندك بقى طوله الحتة دي كلها. لو عايز اعرف طوله بيمثل قد ايه عندنا همشي موازي لمحور الزمن بتاعي، هلاقي ان المتر عندك بقى طويل لدرجة انه بقى بيمثل تقريبا متر وربع من عندي. مينكويسكي قال لاينشتاين ان نيوتن اخطأ لما اعتقد ان الزمن ثابت وما بيتغيرش وانه شيء منفصل عن المكان، لكن الضوء اثبت ان الزمان والمكان بيتغيروا. بمجرد ما اتحركت بقى ليك زمان ومكان خاصين بيك، ابطأ واقصر من زمان ومكان السكون، وان التغيير في الزمن بيغير معاه المسافة والعكس. الحقيقة يا ألبرت ان الزمان والمكان مش حاجتين مختلفين، دول حاجة واحدة، نسيج واحد هنسميه اصطلاحا الزمكان، وحركتنا جوه النسيج ده بتشوه في النسيج وبتغير من شكله. وكل ما كانت الحركة أسرع كل ما كان التشوه أكبر، وهو ده السبب في اللي بيحصل. أينشتاين قال له مينكويسكي قال له هبسطها لك. الثواني والأمتار بيتدخلوا مع بعض وبيكونوا نسيج زي شبكة الصيد بالظبط. من وجهة نظر الشخص الثابت
المربع الواحد في النسيج ده طوله ثانية وعرضه متر، وبيبقى شكله عامل كده. انما المربع ده لو انت بتتحرك بنصف سرعة الضوء مثلا، فالمربع ده الثانية فيه بتبقى اطول والمتر فيه بيبقى اطول، وشكله في النهاية بيبقى عامل كده. كأنك جبت المربع الرئيسي ومطيته من الناحية دي وضغطته من الناحية دي، والمطة دي غيرت في شكل الزمن والمسافة مع بعض. التغير اللي حصل ده في مربع واحد. تعالى بينا نشوف شكل التغير بالكامل في نسيج الزمكان كله. لو الشخص ثابت ده بيبقى شكل النسيج، لو بدأ يتحرك بيبدأ النسيج يتمط، وكل ما زادت السرعة كل ما زاد المط وزاد معاها طول الثانية وطول المتر، وبالتالي الفرق بين زمن الشخص الثابت والشخص اللي بيتحرك هو كمان بيكبر. كأنك بالظبط بتتحرك على نسيج مرن حقيقي مغزول من الزمان والمكان، وحركتك عليه بتنط فيه وبتغير في قيمتهم هما الاتنين. لما توصل بسرعتك لسرعة الضوء، وقتها النسيج كله بيتضغط، والمحاور بتبقى عبارة عن محور واحد منطبق على محور سرعة الضوء، والزمن في الحالة دي بيقف. وعشان تعرف ليه الزمن بيقف، تعالى نطبق القواعد اللي احنا عملناها قبل كده. لو جيت تشوف الثانية عندي بتمثل قد ايه عندك، هتيجي تمشي موازي لمحور المسافة، هتلاقي ان محور المسافة هو نفسه بقى محور الزمن، وبالتالي هتلاقي نفسك ماشي موازي ليه الى ما لا نهاية، وبكده يبقى ما عادش فيه زمن بح خلاص. اللي بيحصل ده بينتج عنه حاجات غريبة وغير منطقية ما بتحصلش في حياتك العادية. زي ما قلنا الشخص اللي بيتحرك بسرعة كبيرة الزمن بتاعه بيتمط. يعني فرضا لو هو عاش سنة واحدة، ممكن انت قصادها تعيش 50 سنة. على سبيل المثال لو في اخين توأم، واحد فيهم قرر يسافر في رحلة لمدة سنة بصاروخ سرعته بتقترب من سرعة الضوء، بعد السنة دي هيرجع ممكن ان هو يلاقي اخوه ده مش موجود اساسا، واحفاد احفاده هم اللي موجودين. نفس الكلام بينطبق على المسافة. لما انت بتتحرك المتر بتاعك بيتمط وبيكبر، وبالتالي هتشوف المتر بتاعك صغير. صاحبك المليان او الزايد في الوزن لو انت بتتحرك عليه بسرعة كبيرة هتشوف ان هو رفيع ومش مليان ولا حاجة، لان ابعاده انكمشت. الارض المدورة لو انت بتتحرك ناحيتها بسرعة كبيرة هتشوف انها بقت مسطحة، لان ابعادها برضو انكمشت. حتى الضوء نفسه اللي هتشوفه وانت بتتحرك لونه بيتغير، لان الطول الموجي بتاعه هو كمان بيقصر في ظاهرة معروفة اسمها تأثير دوبلر او دوبلر افكت. تأثير دوبلر بيحصل لما بتتحرك بسرعة كبيرة. لما بتتحرك بسرعة كبيرة الأطوال بتقصر بالنسبة لك. الضوء اللي هتشوف إن طول موجته أقصر، والطول الموجي ده بيمثل لون الضوء نفسه. يعني اللون بتاع الضوء هتشوفه مختلف. يعني اللون الأحمر اللي طول موجته كبيرة وانت جاي عليه بسرعة كبيرة هتشوف انه بقى أصفر، لأن الأصفر طول موجته أقصر، والأصفر هيبقى أخضر، والأخضر هيبقى أزرق. وفي النهاية هتلاقي ان كل الألوان بتميل انها تبقى قريبة من اللون الأزرق، لأنه أقصر لون في الطول الموجي. وفي لعبة عاملاها جامعة MIT بتوريك لما انت بتتحرك بسرعات كبيرة ازاي العالم نفسه حواليك بيختلف، وهبقى اسيب لكم اللينك بتاع اللعبة في الوصف بتاع الفيديو. من الحاجات الغريبة برضو اللي بتحصل هي اختلاف ترتيب الأحداث. لو انت ثابت فدي عبارة عن الثواني بتاعتك، اما لو بتتحرك فدي هتكون الثواني بتاعتك. لو افترضنا ان عند الثانية رقم 1 وفي 2 من اصحابي، واحد فيهم على بعد متر والتاني على بعد 2 متر، سقفوا في نفس اللحظة، وانت بتتحرك مش هتشوف ان الاتنين دول سقفوا في نفس اللحظة، لان اللي بيحصل عندي في نفس الزمن بيحصل عندك في زمنين مختلفين، وبالتالي هتشوف ان في واحد سقف والتاني سقف وراه، وهتسمع سقفتين حصلوا ورا بعض، لان ترتيب الاحداث نفسه اختلف بالنسبة لك، لانك بتتحرك ليك زمن مختلف عن الزمن بتاعي. والاغرب من ده كله هو نسيج الزمكان نفسه اللي بيمحي الحواجز ما بين الزمان والمكان، واللي بيبقى زي صفحة بيتكتب عليها كل الأحداث، الماضي والحاضر والمستقبل. والجميل إن التلاتة موجودين في نفس الوقت. كل اللي عليك تغير من سرعتك وتقدر انك تسافر من زمان لزمان تاني خالص. انت عايش في الحاضر وبتسافر بشكل مستمر للمستقبل، وتقدر انك تسرع من الريتم ده
عن طريق انك تتحرك بسرعات عالية. ساعتها الزمن هيمر عليك ببطء وهيمر على الناس التانية بسرعة، والشهر اللي هيمر عليك هيمر عليهم فيه سنين كتيرة، وبالتالي تقدر تسافر لمستقبلهم. انت متخيل المقدرة اللي هتبقى عندك؟ اي حاجة مش عاجباك تقدر تعمل لها سكيب زي ما بتعمل اعلانات اليوتيوب. كل اللي هتعمله تركب صاروخك، تطلع تتمشى شوية، ترجع تلاقي كل حاجة خلصت. لحظات الضعف، الانكسار، الامتحانات، الشفت الطويل الممل، كل ده هتقدر تعمل له سكيب. بس هل يا ترى هتقدر تعمل سكيب لفترات طويلة؟ 50 100 500 سنة، بحيث ترجع من نزهتك البسيطة بالصاروخ تلاقي ان الزمان ما عادش زمنك، الناس اللي موجودين كلهم ما تعرفهمش، الادوات اللي موجودة ما تقدرش تستخدمها؟ هل ساعتها هيبقى عندك الشجاعة انك تعمل حاجة زي دي؟ ده بالظبط اللي هقدر اعرفه منك في الكومنتات، لكن احب اعرفك ان دي مش نهاية الرحلة، لسه السلسلة مكملة معانا. لكن عشان تكمل لازم تدعمنا، لايك، شير، كومنت، تشترك في القناة، تفعل إشارة الجرس، وتستنى الحلقة الجديدة. سلام.